بغيتي تجرب لبنى، هذه عام وانت معاها وليتي كتشك فيها مؤخرا، علاش؟ شنو واقع؟ اخويا تبدلات، كنعيط لها مشغوله، انا في الخدمه. انت ناوي معاها الزواج؟ ان شاء الله، علاش لا. كتهضر مع الزواج، كتقول لك؟ حيت هي فايته مزوجه ومطلقه، مازال كتهرب، فهمتي. عيطوا. الو، السلام عليكم، نقدم لك راسي، معك فاتي من شركة ورود المغرب. حنا واحد الشركة كنبيعوا الورد ومرة مرة كنديروا واحد القرعة صغيره، ومبروك عليك، راه تعزلات numéro التليفون ديالك هاد المرة وربحتي معنا مجموعة الورد. لمن تبغي تهديه؟ راجلي. ناري، لبنى طلعت مزوجه. شنو سميتو؟ سعيد. سعيد. في اين مدينة كاين؟ كازا. كازا. شحال نتوما مزوجين مدام؟ 17 عام. تبارك الله، الله يخليكم بعضياتكم. عندكم شي وليدات؟ عندي واحد عنده 13 عام. الله يكمل بالخير لبنى. شكرا شكرا. درتي السخفه. السخفه هي اللي غادا تشد كاع اللي سميتو سعيد ومرتو سميتها لبنى. هضر معاها. الو. الو. كي دايرة لبنى؟ لاباس عليك؟ بخير؟ الحمد لله. كتعرفي لبنى؟ كتعرفيه؟ كنت كتسنى قطعه، كنت كتسنى ألو؟ قطعه.